اول shopping مع حنا ويوسف. وبهيدي الطنجره حنا ويوسف رح يقرروا شو رح نتغدى اليوم. Let's go. شو؟ ثوم؟ Okay يلا جيب، بدي اياك تقطع لي اياها ناعم، كمان الثوم. اسرع شوي تاخرت. جاعوا الاولاد. يلا عند اللحم. حنا شوف اي نوع لحمه بدك. قطع لي اياها شقف، بدي احطها بكعب الطنجره. دكتور فؤاد صار جاهزة. يلا الرز وين؟ This one. يوسف اختار هيدا. Okay. دكتور فود no، غسلهم اول شيء. هاني بابا، العالم تيجي تحضر سينات، فينا نغسل بالزيت عندك؟ طبعا. اي حدا يجي بيقول لك غسل لي الرز، غسل لي. اكيد. يوسف جاب لك علبة الجزر. هيدا مغسل؟ مغسل اكيد. فطر. Good job. نحط بروكولي لانها مفيدة للاولاد. مغسل؟ كل شيء بيجي هيك ايه. هيدي البهار من يوسف. Daddy, can we use the pink salt? تحت. Yes. رب البندوره. Okay. صلصة طبيعية. مو يلا نطبخ أكلة حنا ويوسف. 45 دقيقة. في طيبة؟ حيضل لك في طيب. يلا. Wow wow، استوي. Wow. الأولاد طلعوا بيعرفوا يطبخوا. تاكل يا حنا. دكتور فود، قد ايه بتقيم اكل الاولاد على 10؟ والله بيستاهلوا 10 على 10.